Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Bon, في la dernière vidéo كنا هضرنا على révision كيفاش نديرو la vérification ديال le texte ديالنا من les fautes, كيفاش ناجوتيو des commentaires, كيفاش نديرو des suivis et même comment protéger notre document. D'abord غندوزو الافيشاج اللي هو اخر اونغلي عندنا هنايا في الوورد، به غادي نختمو ان شاء الله. هاد لونغلي صراحة ساهل ما فيش شي حاجة، غندوزو عليه فيت في باش ابري ان شاء الله غادي نبداو ليكسل. اول حاجه غادي نبداو بها هي لي فيو، كيفاش نقدو نشوفوا هاد لو دوكيومون ديالنا. عندنا مود ليكتور كاينه هنا وكاينه حتى هنايا مود ليكتور. هادي بيان سور باج باش كنرجعوا المود ليكتور اللي كنا فيه. عندنا هنا الا بغينا نشوفوها بحال باج ويب تري بيان. سي جامي بغينا نشوفوها كوم بلان، فيرمي لو بلان، نرجعوا الافيشاج. عندنا هنا فيرتيكال راها باينه. الا بغينا نديرو نبينو لي ريغل ديال لي مارج، الا بغينا نديرو في لو دوكيومون ديالنا ان كوادرياج بحال هكا. عندنا هنا فولي دو نافيغاسيون، هذا ديجا جو لي اكسبليكي فيه كومون ريشيرشي بار تيتر او بار باج او لا بار ريزولتا بيان سور. غادي نحيدو. عندنا هنا زوم، هنا الا بغيت نبدل الزوم ديال لاباج باغ ديفيرون زوم بيان سور. سينا نقدو نجيو غير من هنا، هاهي دي زوم افون زوم اريير ونلعبو بزوم كيما بغينا. نورمالمون كتكون في 100%. عندنا هنا ديجا الي اون باج، الا بغينا نديروها اون بليزيور باج، الا كانوا عندنا باردون بليزيور باج وبغيناهم يبانو لنا دان سول كو. وهنا لارجور دو باج سي بون. الا بغينا نرجعو لا فورم ديالنا كنديرو اغراندير ا 100% وكنرجعو لا فورم ديالنا. هنا بالنسبه لشانجي دو فونيتر، سي جامي كنت خدامه بزاف ديال لي دوكيومون بغيت نبقى ندوز من فونيتر باردون من دوكيومون لدوكيومون. ديجا بيان سور هاد لي دوكيومون كاملين خصهم يكونوا اوفير، يعني حل بزاف ديال لي دوكيومون وقت كنخدم عليهم وبغيت نبقى نباسكولي من وحده لوحده، هادي كتسهل عليا. حيت لو كوادرياج وباش نشرح لكم هاد ماكرو. بالنسبه لهاد ماكرو راه مهمه بزاف. باغ اكزومبل انا نعطيكم واحد المثال. سي جامي انا مثلا بغيت نكتب لو نون و لو برينون ديالي و لادريس، وانا عندي بزاف ديال لي دوكيومون، عندي شي 60 ولا 70 دوكيومون، واش غنجلس في كل دوكيومون طابي لو نون لو برينون ديالي؟ سو ني با براتيك دو طون. دونك هاد ماكرو تدارت باش تسهل عليا هاد لي طاش بحال هكا. كنبرك على enregistrer une macro. هنا bien sûr تيعطيوك le nom de la macro، لا نوميناسيون تقد تسميها اللي بغيتي، كما تقد تخلي هاد ماكرو هاد افيكتي لا ماكرو او يا اما كليك د لا سوري باش يبان او لا كلافيي. انا جو في شوازير كلافيي. هنا عطاوني هاد بيرسوناليزي لو كلافيي. بون هنا كيعطيوني نوفيل توش دو راكورسي. باغ اكزومبل انا غادي باش طلع لكم هاد نوفيل توش دو راكورسي، انا غنبرك على ال اوكا او ميم طون غنبرك على الت راه عندي في الكلافيي اوكا. ايديرلك افيكتي نو اتريبيي، زعما هاد الت معاك راه الي نو اتريبيي حتى شي حاجه، يعني نقدو نستعملوها. غادي دير اتريبيي وغادي دير فيرمي. غادي تشوف هنايا لا سوري عطاتني بحال اون بوتيت كاسيت دونغيسترمون. غادي ندير باغ اكزومبل انا احمد جوزاني encore une autre fois. غادي ندير باغ اكزومبل l'adresse ديالو 5 بي étage بس très bien. وغادي نجي لهنا وغادي ندير arrêter l'enregistrement. وهنا بيان سور اون فوا غادي نبرك على ديك الت مع كا اللي درت، غادي يبقى يعطيني لو نون و لو برينون و لادريس اللي دخلت. ها نتوما غتشوفوا غادي نبرك على الت بوين كا. هنا غندير الت بوين كا. bien sûr on peut insérer une autre page vierge pour vous montrer عاوتاني alt كا.
هادي تتسهل الخدمه بزاف. سي جامي عندنا شي 60 باج وخصنا شي نو برينو ولا شي جمله نعاودوها في كل باج، راه وريتكم كي غادي تقدروا ديروها بلي ماكرو. سي بون. بالنسبه لهاد لي ماكرو، راه واخا نفيرمي هاد لو دوكيومون ونحل دوكيومون واحد اخر كتبقى مسجله عندي، يعني الوورد تتاخدها عندها الت بلس كا اون فوا نبرك عليها غادي تعطيني هاد لو نون لو برينون و لادريس. سي بون. دابا غادي نرجع لو تكست ديالي باش نعطيكم واحد لو دوزيام اكزامبل على هاد لي ماكرو هادو لاش كيصلاحوا. غندوزو لحاجه واحده اخرى في هاد ماكرو. باغ اكزامبل كلشي كيعرف غرا ايطاليك سوليني اللي عندنا هنا. الا بغيت نديرهم بثلاثه بهم دان سول كو، ما نسيليكسيونيش باغ اكزامبل الجمله ونبرك على غرا ايطاليك سوليني، بثلاثه بهم نديرهم دان سول كو. غنوريكم كيفاش. غادي نمشيو الافيشاج، غادي نمشيو الماكرو وغنديرو enregistrer une macro. نخليها 3. في الماكرو اللي درت كلافيي. دابا بور شونجي غندير بوطون. تري بيان. غادي يعطيني هاد لوبسيون وورد. كان هاد نورمال نيو ماكرو 3 كنبرك عليها وتندير اجوتي باش كتجيني هنايا. دونك باردون هاد ليكون اللي عطاوني هنا نقد نموديفيها، نقد ندير اللي بغيت. ندير باغ اكزامبل هاد سمايل اولا جو سي با كوا، نتوما اللي بغيتو. المهم انا نخليها في سمايل وغندير اوكي وغادي ندير عاوتاني اوكي وغادي تشوفوا هاهي دي هنايا. بون انايا هاهي دي ديك لا كاسيت انغيسترز هاهي دي خرجات، يعني غادي نبدا نسجل الماكرو ديالي. سي بون. غادي نجي لهنا وغادي نسيليكسيوني هاد لا فراز وغندير اكوي، غندير لها غرا ايطاليك اي سولينيي اون ميم طون وغادي نرجع لافيشاج وغادي ندير اريتي لونغيسترمون. تري بيان. دابا غادي نجي لهاد الباراغراف وغادي نجرب، ولا هاد لي دو ليني وغادي نجرب. اون فوا نبرك على هادي هانتوما كيما شفتوا هي درت ليا غرا ايطاليك سوليني في نفس الوقت دقه وحده. ما احتاجيتش نرجع لاكاي ونسيليكسيوني غرا بوحدها وايطاليك بوحدها وسوليني بوحدها. هادشي لاش تحتاجوا لي ماكرو، تيسهلوا علينا الخدمه بيان سور ونقدو نديرو شحال ما بغينا. سي بون. دابا غادي ندوزو لاخر حاجه عندنا في اونغلي افيشاج هي بروبريتي. تتدينا لهنايا الانفورماسيون هنا بور بروتيجي لو دوكيومون. الا بغيتو ديروه توجور اوفرير ان ليكتور سول، اولا الا بغيتو بيان سور ديروا له شيفري افيك مو دو باس، الا بغيتو ديروا له ان مو دو باس باش تبروتيجيوه. الا بغيتو تعاوتاني ريستراندر لا موديفيكاسيون هي اللي كنا فيها قبيله هنايا راها كتحلينا. سي بون. غنرجع للبروبريتي هنا بور فيريفيي لابسونس دو بروبليم وهنا بور جيري لو دوكيومون بور ريكوبيري دي دوكيومون نون انريجستري ou bien pour supprimer tous les documents non enregistrés. غادي نرجعوا لو دوكيومون ديالنا وبهذا غادي نكون ساليت الوورد. جيسبر تكونوا فهمتوا وتابليكيو هادشي كوم سا. غادي تزيدوا كي غنقول لكم غادي تزيدوا توثقوا داكشي في راسكم وغادي تزيدوا تفهموه اكثر. بيان سور بلا براتيك كي كنقول ديما راه الواحد يقدر يدير اي حاجه. ما تقنطوش، خدموا عاودوا. سي جامي ما فهمتوا شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير و جو في ايسيي باش نشرحها عاوتاني اون اوتر فوا. جو vous souhaite bon courage. à la prochaine vidéo ان شاء الله. باي باي.